السلام عليكم خويا امين. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في شرشال ورانا في المحل ديالك، في la boucherie ديالك. مرحبا بكم. خويا امين، كيما نقولوا سيرتك راهي سبقاتك. واش عندك؟ على بالنا هنا رانا في boucherie، automatiquement نلقاو اللحم. واش كاين كامل اللحم؟ اليوم اختي في المحل اليوم كاين اللحم تاع l'importation avec os اللي راهم دامته الدولة، البيع تاعو تاع 135,000، 135,000، والخروف 160,000. Importation، كاين l'importation وكاين local. Bon، هنايا الجهة هذه اللي رانا فيها درك فيها غير l'importation، البقري والخروف، وعندي ال local من الجهة الاولانية اللي قدام فيها البقري والغنمي، وتجيو تلقاو الدجاج وسكالوب والداندين. تفضل. عاودوا برك، عاود لي برك les prix تاع البقري. البقري شحال؟ البقري l'importation هكذا نبيعها بعضها هكذايا ب 135 الف الكيلو، 135 الكيلو، 135 في الكيلو. والخروف اللي Justement الخروف، يعني ماشي موالفين نلقاو يعني الخروف، نلقاو beaucoup plus البقري. اليوم لقينا عندك الخروف. انت منين جا الخروف؟ الخروف هذا خروف مستورد اسبانيا، كيما البقري، نفس البلد اسبانيا في زوج. البيع تاعو 160 الف. وشباب بداو منه الناس، كلاو منه، قال لك الله يبارك ما شاء الله. جبتوا هذه المرة الثانية اللي اسمها اللي جبته هنايا، قال لك خروف ما شاء الله، يطيب طياب والله يبارك. ال prix تاعو ب 160 راهو هاي. هي ال prix تاعو 160 هايل، خير من 250 240 الف راهم تاع بلادنا. شوفي اختي. هاي عبرة تاعو ما شاء الله، اللحم تاعو ما شاء الله. ها، شوفي كيفاش لحمة. الناس اللي داتو شكراتو، قال لك الناس اللي داتو شكراتو، قال لك ما شاء الله طياب. قال لك زادوا وقتها جبنا منه، زادوا عاودوا داو، قال لك الله يبارك طياب وما شاء الله. ومرحبا بهم اللي جاوا مازالوا يجيو يدوا ان شاء الله. انا مع les prix تاع دولا راهم هايلين، كيما الخروف ب 160 الف، البقري بالعظم ب 135 الف، وال sous vide ب 120 الف. تسمى des prix راهم هايلين. شي هو برك نفهموا المشتريه تاعنا برك باللي هذا ما بالهمش باللي اللحم تاع 135 الف من 120 الف. كاين زوج انواع. هذا تاع اللي راه بالعظم، السعر تاعو اللي حدته الدولة ب 135 الف، واللحم الاخر الهبره اللي صافية، sous vide، la viande sous vide 120 الف. ممكن هذا اليوم ان شاء الله ولا 3 ايام راح تكون متوفر عندنا في المحلات تاعنا. الغنمي pour l'instant راه متوفر، راه متوفر. هو هذا هو الخروف تاع الغنمي، يجي هكذا، يجي هكذا. وانتم تزيدوا تخبوه؟ Bien sûr، نحطو في les chambres froides، اماكن تاع التخزين تاع البرودة تاعو normal في chambres froides مع البقري والغنمي، ونجبدو منه ونخدمو. هادو هما les prix تاع l'importation. عطيتنا les prix تاع l'importation، اعطيني تانيك les prix تاع ال local. Les prix تاع local، الهبره في البقري نبيع فيها 185 والبيفتاك 195. 185؟ ايه، 185 هبره تاع طياب تاع جواز 185. هذا البقري؟ بقري. بصح راهو يدير برا 250، 260. لا، انا عندي في المحل هنايا ب 185 الف، وحاجه تاع الشوا والاخر ب 195 الف. والغنمي؟ الغنمي 230 الف، 230 local، إيه، local 250 تاع بلادنا ب 230 الف. الاسعار هادو اللي عندك يعني ما شفناهمش في جهة واحدة اخرى اخويا. يا اختي، الاسعار اللي عندي هنا في المحل ما شاء الله، سعر نخدم مع الزوالي، كما يقول الواحد يسعفوا وعنده حاجة قليله والحمد لله. Parce que les prix راهم برا غير 280، غير قول 280، 290 وما تخافش. تلقاهم. انا هنا الهبره هاي هبره، انا شوف دقيقة، هذه كيما هذه تاع شوا، حاجة بيفتك ب 195. وريها لنا هنا في الكاميرا. هاي. هذا local؟ هذا local هاي. الله يبارك. الله يبارك. والناس اللي هذا اللي يقول لك local ماشي شباب. لا لا، local ثاني شباب، حاجة تاع بلادنا، ماشي كاش حاجة تاع بلادنا ماشي شابه. لا، الحمد لله، راه ما شاء الله سعر وسومه وبنا كيما يقولوا، إيه. حتى l'importation كاين بزاف، يعني الناس يقول لك لا لا ماشي شباب، لا لا عيان، لا لا، واش تقدر انت تقول؟ لا، انا واحد من الناس كريت منه تاع l'importation، ما شاء الله، الله يبارك حقا وصدقا، سواء في الغنمي ولا في البقري، الله يبارك. même la viande sous vide c'est كيف كيف، لحم الله يبارك ما شاء الله. خويا امين، واش remarquيت؟ يعني انت راك كما نقولوا انسان قانوع و sûr من روحك، les prix تاعك يعني كما نقولوا راهي اسعار تنافسية par rapport لواحد اخرين، يعني الله يبارك. يعني كيفاش خممت دير هاد الاسعار وما خممتش تزيد كما واحد اخرين يقول لك 250، 260، 280، انت راك شاد في 185؟ والله الاخت، من ناحية الاسعار هذا، منين كنا حنا نخدموا ما في نخدموا في la boucherie، دائما نرضاو بالحاجة قليله ونمشيو، حاجة قليله ونمشيو. اسمع، الانسان ياكل زوالي، اللي عنده ياكل، اللي ما عندوش ياكل زوالي، يقدر يشري ياكل. حاجة قليله un petit marché ونمشيو، رزق على ربي. هذه اسمها كيما عطانا ربي نتقبلوها، مرحبا بها والحمد لله. هذا هو سر النجاح اللي رانا، قناعه، قناعه، كاش كيما القناعه.